اليوم الاخوان جينا لشارع دومارس، جينا نقضيو شي غرض، بانت لي restaurant ديك الماما وقلت هما اللي غنديروا معاهم التجربة اليوم. خليكم معايا نشوفوا شنو عندهم. هنا داخلين ل restaurant ليتل ماما. على فكرة ليتل ماما راه كاينين الفروع ديالها بزاف في المغرب. انا كنقلب على بلاصة فين نجلس بحكم انني غنصور، ما خاصنيش نصور الناس مورايا. مرحبا بيا عندهم. بعدا اول ملاحظة النقا la mise en place. مبدئيا انا متفائل والله. la carte عندهم بك من كارطه هنا تبارك الله قداش، عاد كاين واحد كتيب تا هو اللهم بارك. بحكم انهم هما spécialité ديالهم داكشي italien، ضروري غنبغيو ناخدو شي pâtes نجربوها مع شي بيتزا je pense. الا بغيتي تبدل انت كاين la purée tagliatelle، تبدل sauce pesto، sauce noire، شوف la sauce اللي بغيتي. فهمت. دير خلي هاد parmigiana. هنا لاحظتوا le serveur اللي جا باش ياخذ la commande فاهم ال produit، عارف شنو كاين، كنسولو فاهم في les sauces، فاهم في les produits كاملين، ماشي بحال الفيديو اللي فات، التجربة اللي كانت في deux vidéos اللي فات. قلتوا لي راك انت حكرتي على ال serveur، حيت ال serveur ما كان فاهم والو. ما يمكنش تجيب واحد le serveur كيقدم واحد ال plat هو ما فاهم فيه والو، خاص au moins تكون عنده واحد la formation. هنا بالنسبة شنو قررنا ناخذ، خدينا une salade César وخدينا واحد ال plat اللي هو plat parmigiana. الناس اللي كيعرفوا plat parmigiana هو poulet pané crispy، وخدينا pâtes fruits de mer. هنا انا تعمدت انني ناخذ salade César باش ن comparer ما بين salade César اللي خديت في restaurant دو فيو وبين salade César اللي كاينه في ليتل ماما. هنا راه باينة résultat dressage rien à dire، تبارك الله عليهم، ما عندي ما نقول. poulet كان بزايد، les croûtons فهمتيني مقربلين فيهم النسمه ديال زيت العود والزعتر، fromage parmesan كان râpé، la sauce حتى هي rien à dire، ما عندي ما نقول. هنا كما غادي تلاحظوا معايا، شوفوا غير كيفاش غادي نوريكم ديك ال salade verte باش كيخدموا، شوفوا كيفاش دايرة، كتبان لك من الشوفه croustillant، يعني ماشي les salades اللي هي كحلة ولا راه اش نقول لكم le goût راه rien à dire. حتى la sauce كانت واعرة واعرة بزاف. salade le vrai sauce César راه كتولي كتشد الخص بحال هكا، والله ما كتسخى ب la sauce. الصراحة حنا راه تكرفسنا على هاد l'assiette ديال ال salade، صراحة راه ما خلينا ليهم والو، وقيلا غيديو غادي يشلوه بالماء وغادي يعاودو يحطوه لل client، حيت vraiment la sauce كانت top ديال top. ملي كتكون la qualité كتكون هادي هي ال résultat الحاسة معلم. هنا سوف اسكت قليلا، هنا سوف اسكت قليلا احتراما وتقديرا لهاد ال dressage اللي دار الشاف. راه ما عندي ما نقول، راه اللي كاينه كاينه. شوف ليا، شوف ليا، شوف ليا بارميزو، شوف ليا بارميزو كاع ما كيتزقرموا عليه، راه كنقول ليه زيدني هنا الشيء، حيت صراحة اش نقول لك ال dressage عجبني، الطريقة ديال la présentation ديال الفروماج هي عجبتني، يعطيكم الصحة. هنا كنحاول ندوق les pâtes وبغيت ندوق هنا من ال parmigiana كما كتشوفوا، قطعت واحد ال morceau باش ن déguster ه. انا حسيت براسي واحد la sauce tomate بحال اللي كنعرفها. les pâtes اللي كانوا هنا في la garniture ديال ال parmigiana، كانوا ب sauce rose، واش نقول لكم راه كانوا رائعين رائعين بزاف صراحة. الشاف الله يعطيك الصحة. عجز اللسان عن الكلام. لا لا غنسالي غنعطيكم التقييم. لا نقولو ندير fruits de mer، الحوت كاين زايد، زعما كاينه la quantité ديال الحوت ما مزقرنيش عليه. هاد l'anchois دايرينه بزاف و le goût شوية، يعني normalement نضرب هاد les pâtes ديال ال fruits de mer، خاص هاد les pâtes هادي ندوق فيها le goût ديال الحوت، ولكن انا الا بغيت ندوق الحوت خاصني حتى انا شي morceau بحال هكا عاد كندوق. هاد ال poulet هذا 9 على 10. هنا كتشوفوا la quantité ديال les pâtes كانت بزاف par rapport la qualité ديال les pâtes كانت ناقصه واحد شوية، ما كانش فيها le goût الحوت. و l'addition جات فيها 223 درهم. صراحة ثمن مناسب في مكان مناسب. العربون كيبان لكم ديال ال plat كيفاش دايرة، اي cuisinier كيفرح ملي كيشوف ال plat الحمد ديالو. لله كملنا التجربة ديالنا في مطعم ليتل ماما اللي كاين في دومارس في كازا. صراحة ال service top، داكشي عندهم غزال، ما عندي ما نقول. غير جوج ديال الملاحظات اللي بغيت نقول. الاولى هي sauce tomate، دقتها في واحد ال plat parmigiana اللي خدينا، لقيت ديك sauce tomate le goût ديالها بحال اللي كنعرفو. ملي سولت الدري قلت له واش كتخدموا بديك النوع، قال لي النوع هو سوليس. Normalement عندك les cuisiniers واعرين ولا les chefs واعرين خاصو يخدم sauce tomate ديالو هو اللي كيخدم بها. Normalement انت غدير سوليس وانا غندير سوليس، الاخر غيدير سوليس، ما غنلقاوش ابداع، غيولي نفس le goût كيدور عندنا في السوق. حبذا لو ان sauce tomate تخدم fait maison، كل واحد و sauce tomate ديالو. ديك سوليس بصح le goût ديالها زوين، ولكن حبذا لو ان sauce tomate يخدمها الشيف بيديه كتكون احسن. الملاحظة الثانية هو les pâtes ديال fruits de mer اللي خديت ما كانش فيها le goût ديال fruits de mer، مع العلم ان ال fruits de mer كان في ال quantité بزاف. هادو هما جوج ملاحظات عندي. ليتل ماما ديال دومارس كنعطيكم 4 د النجمات، top ديال top، service، la mise en place، كلشي زوين. كملوا بحال هكا الناس، نتلاقاو في تجربه جديده. شكرا. الحمد لله كانت تجربه زوينه، مشيت شبعان وفرحان. تسناونا ان شاء الله فيديو جديد في resto جديد. Bye bye. السلام عليكم. اخويا ولا اختي، بغيتي تمشي تاكل ولا بغيتي تعرض على العائلة ديالك الصغيرة ولا الكبيره، عمرك تمشي تاكل في ديك المطاعم اللي كتلقاه معلق لك ديك الدجاج برا محمر وحداه الشاورما ودير واحد المرميطه كبيرة ديال لحم الراس، وكتلقاه داير البيتزا ودير الطاكوس ومخلطها ومجلخه. وداك ما عمرك تمشي تاكل عنده، حيت راه شوف غير بال logique وبالعقل وفهمني وسمعني مزيان، راه عمرك كتمشي كتلقى بناي هو راه بناي، هو راه قباص وهو راه traiteur، بناي بناي وقباص قباص و traiteur traiteur. راه كذلك ال domaine ديال la restauration او la cuisine، راه كاين les spécialités ديالو الشاورما، وكاين les spécialités ديالو بيتزا، وكاين les spécialités ديالو لحم الراس، وكاين les spécialités ديالو طاكوس. ما يمكنش تمشي لواحد المحل غتلقاه كيدير هادشي هذا كله، غتلقى داكشي كله هو هذاك على حقه وطريقه، راه لا يمكن. يعني انت ملي غيبان لك واحد المحل فيه بزاف ديال الحوايج هرب المعلم. علاش تهرب؟ حيت ما غتلقاش واحد la qualité اللي انت غتقلب عليها. ملي غتمشي غتاكل دجاج ولا غتاكل لحم ولا غتاكل اي حاجة، غادي غير تاكلها باش تسد الجوع، ولكن باش تبنن واحد الحاجة على حقها وطريقه راه ما غاديش تبننها. حيت راه كيما قلت لك راه ما يمكنش. وكاع حتى دوك الناس اللي كيديروا ديك التخليطه والجليطه، كيجي واحد كيبقى يضحك عليه تيقول لي انا راه كنصاوب الشاورما وكنصاوب دجاج محمر وكنصاوب طاكوس وكنصاوب بيتزا، هو راه حتى حاجة في هادو ما كيتقنها. Les chefs les pros اللي واعرين كتلقاه عنده spécialité ديال حاجة وحده هي اللي كيتقن. واحد الحوايج راه يقدر يعطيك فيهم coup de main، يعني يعاونك فيهم وصافي. يعني راه ما يمكنش غادي يخدم لك هو لحم الراس وغادي يصاوب الشاورما على حقه وطريقه والدجاج المحمر غادي تلقاه. ملي بغيت تاكل سير عند واحد اختصاص ديالو واحد الحاجة. راه les restaurants الكبار، السميات الكبار الواعرين اللي كتلقاهم اللي كنسميوهم حنايا غاليين بزاف، ما كتلقاهش راه كيصاوب les pâtes وفي نفس الوقت راه كيصاوب سميتها الدجاج محمر، راه لا يمكن. راه العربازه ديالنا المغاربة ديالنا كتلقاه عنده شوية ديال الفلوس وعنده شي مكازه كبيرة وكيبغي يدير فيها هو كلشي باش حكا اللي بغى ياكل شي حاجة ما يهربش ليه الاخر، راه ما يمكنش. فهمتيني؟ هادي راه عطيتكم واحد المثال، راه قلتو لكم راه اللي حريفي كتلقاه حريفي في حاجة وحده، ماشي حريفي في كلشي. كذلك مول المحل ومول المطعم اللي غتمشي تاكل عنده خاص تمشي تاكل في واحد البلاصة اللي هي spécialité حاجة وحده، ماشي 2 3 4 5 6 د الحوايج. كتلقاه كيدير 7 د الحوايج وغتلقاه غيتقل لك حاجة وحده، وعاد ناهيك على ديك الروينه وديك ال nettoyage كيفاش غادي يكون وال suivi ديال داكشي كيفاش غادي يكون. فهمتيني؟ يعني باش تاكل سير عند واحد اللي هو اختصاص ديالو واحد الحاجة، ما عمرك تمشي تبان لك واحد المحل علق الدجاج وداكشي مرونة وتمشي تدخل تاكل عنده، كون اكيد انك راه غتمشي غادي تدور معاه وصافي، دير معاه زوين صافي. وانت ملي كتمشي كدير معاه زوين كتخليه يتشجع انه يبقى خدام وانه ما غيعرفش راه المشكل راه عنده شي مشكل خاصو يغير. هادشي كله باش تسهلك بلا ما تشارك.